جيش البواسل، ها قد عدت لكم. انا متابعك من العراق وبحب فيديوهاتك كتير، وحاب اتحداك روم، لو فزت علي رح اعطيك حسابي. يعني بدك تفوز علي مثلا؟ ما رح تفوز. بلش الروم، وبالجولة الاولى زي ما انتم شايفين اجيت عليه وكبسته head. طبعا احلى تحية لاهل العراق، بتشرفوني باشتراككم بالقناة لحتى نوصل 100,000 مشترك باسرع وقت ممكن ونجيب درع ال100,000. يلا تعال يا حلو، خنشيله. احلى لا ثلج ثلج. ثواني شوي نعبي الدم ونظبط الوضع، بعدين بنروح بنهجم عليه. يلا بسم الله، خلينا ندور عليه. تعال يا منوب. والله نزلت فيه هدات بالطومسون، اشي مش طبيعي. دمه نقطة يا اخوان. خلنا نروح ابوش عليه. هيو فوق. لا يا حرام، بس خلنا نروح له. يلا تعال تعال. الاولى، الثانية، الثالثة، زموت، ابلع. انا في الطريق. بسم الله يا اخوان، هاي اخر جولة له، اذا شالني خلص راح يفوت. يلا تعال يا عراقي. والله كفو كفو عليه يا اخوان. واذا وصل الفيديو هذا ل10,000 like راح ارجع والعب روم ضد العراقي مره ثانيه، وبوعدكم اني راح افوز عليه. استنوا فيديو بكره، ويلا سلام.